السلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. قولوا لي ان شاء الله هاد الفتره ما جاتكمش واعره بزاف. انا صافا الحمد لله، ان شاء الله مرحله وتفوت يا ربي، يرفع علينا ان شاء الله هاد الوباء. بون انا جيتكم اليوم فيديو جديد، واللي هو كما يقول لك كيفاش تخلي دارك فريمون اللي يدخل يقول ما شاء الله، تخلي كما يقول لك ريحه دارك تعطر بريحه ما شاء الله. وتشوفوا معايا دي زودوريزون في ميزون ناتوريل. فوالا خليكم معايا مع لا فيديو، ان شاء الله غادي يعجبكم. ما تنسوش تلايكوا لا فيديو، وان شاء الله الاخت اللي ماش مشتركه نتمنى تنضم للقناه تاعي وتشترك. ما تنسيش جوست تفعلي الجرس باش دائما كي نحط لي فيديو جديد يوصلوك. لو هنا البنات انا بديت بالطابي تاعي نقيه. انا توجور كي ندير كيما هكا، مي سيت فواسي كيما يقول لك لا بيريود انا فيها قالك ما تخلوش لي طابي. الوغ نقيته وباش نرفده و ميم طون. هنا درت لو بيكربونات. هنايا البيكربونات البنات ننصحكم بها، دونك هي ماهاش غاليه. انا دريت كيما هكا كيما راكم تشوفوا في الطابي. لو بيكربونات راه كيما يقول لك نيتوا تري بيان دي زودوريزون دي غريسون، كيما يقول لك ينحي لك الدهون، تستعمليه في لا كويزين بارتو، وينحي الروائح كيما يقول لك الكريهه. فوالا هنا دروا لو بيكربونات وتخلوها كما يقول لك دير المفعول تاعها، تخلوها شحال ما خليتوها نص ساعه ساعه مليحه تقلع لكم الميكروب الريحه اللي تكون فيه. وهنا انا وليت ندير بالاسبيراتور. فوالا واللي ما عندهاش الاسبيراتور ماشي مشكل، دير كيما هكا البيكربونات تاعها وابري تولي تنفضي الطابي تاعك عادي. فوالا دونك خليكم معنا فيديو. ودرك هنا نفوتو حاشاكم هاد لاطابل تاع لي شوسور وين نديروا الاحذيه تاعنا. دونك شاك فوا كي ندخلوا لي شوسور تاعنا كيما يقول لك الوساخ ساكومول، وبورطون نمسحو كيما يقول لك سورتو انا دايره طابي وبصح كيما يقول لك توجور الصباب تاعنا يقردوا المهم. هنا كما راكم تشوفوا كيفاش راها حالتها حاله لا طابل تاعي وشاك فوا نقيها كيما قلت لكم. بصح يعاود يولي انا وليت فريمون باسكو لاسبيراتور تساعد تجبد كاع هذاك التراب وداك الاحجار ولا المهم اللي يكون وسخ تجبده طلعاه. المهم اللي ما عندهاش دير بالكتانه ولا. وهنا وليت درت تاني لو بيكربونات، درت بيكربونات في الماء ودرتها كيما هكا في هاد القرعه اللي ترشي بيها تجيك سهله. فوالا ترشي مليح باسكو باش ما تخلي لكش الريحه كيما نقول لك الميكروب وكاع تقلعه. ولا كما كنتوا تشوفوا نقيتها راها تلمع. والحاجه اللي ابري كي تكملوا شديروا ترشوا لو بيكربونات باش كي تدخلوا الاحذيه تاعكم صبابي تاعكم في لاطاب ما يبقوش ديك الريحه تاع حشاكم تاع الصبابط. البيكربونات راح تقلع الروائح كما قلت لكم، الروائح كاع اللي ماشي مليح تشربهم كما يقول لك، ما تخليش ديك الريحه.
هنا نروحو للفريغو. انا دائما ندير لو بيكربونات. لو بيكربونات ان فيت ابسورب تو لي موفيز اودير كيما يقول لك، تجبد كيما قلت لكم الرائحه كاع اللي ماشي مليحه. دونك انا نديره شاك سيمين دو سيمين، نعاود نبدل. كيما هذا كانت عندي مده ودرك نعاود نجدد باش تعاود تجبد لكم هذوك الروائح. ديروا هكا لو بيكربونات في هكا المهم في قوطي ولا بو، ودخلوه في الفريغو وتخلوا عليه. بون هنا اون باس لا بوبيل. حاشاكم اعزكم الله. هنا هذه صافي با لونطون وليت نديرها فريمون تنفعك. الريحه لي موفاز اودور هذوك تاع لا بوبيل ما يبقوش هنا. ان فيت نقي كيما من هذا البرودوي تاع نشريهم اكسيون في ريحه فريمون في ريحه شابه. الوغ نقي لا بوبيل تاعي حاشاكم، ابري كي نقيه ندير السوباله من تحتها. السوبانا تقردي لكم كاع لا يطيح لكم هكا حاشاكم زيوت ولا. المهم ديروها وديروا ترشوا لو بيكربونات، ديروها باش كيما يقول لك الى ابسورب كاع لي موفيز اودور. البيكربونات كيما يقول لك فريمون مليحه في الدار. فوالا وندير ونعاود نرش بهذاك البرودوي تاع اكسيون، يطلق ريحه شابه لا بوبيل تاعك يقعد فريمون في الدار ما يطلقلكش الريحه. داكور. اي لا اون باس او ديزودوريزون مخير البنات. والله غادي كي تسيو تولو ما تستغنيوش عليه، ومليح على اللي تشروه واجد من برا. شنو نحتاجو هنا؟ نحتاجو جست ادوسيسون، وانتوما ديروا لادوسيسون اللي تبغوه اللي تكون يعجبكم الريحه تاعه. انا ندير هذا تاع لينور، هذا ريحته روعه. المهم ريحته تهبل، تشمو فيه ريحه الفلور، ريحته مهم شابه بزاف. ان فات هنا درت كونتيتي تاع ديرو تاع لادوسيسون وتزيدوا الماء وتخلطوه، وكما يقول لك فو بارفومي فو كانابي لي ريدو لي كوسان بزاف صوالح البارفيم. وفريمون ريحته تقعد اللي يدخل دارك ولا يقول ما شاء الله الريحه فريمون تقعد ويشد. كيما يقول لك خيم هذاك تاع برا اللي ترشيه تمتم يروح ريحته. هنا جادور انا بارفيمي الدار تاعي بهاد لي ديفيزور دو بارفان. فريمون يطلقوا ريحه شابه. شاك فوا لازم تبدلي تقلبي لي ديفيزور هادو باش يطلقوا لك الريحه. وجادور نبغي بزاف لي بوجي شمع سيرتو اللي فيهم ريحه تاع لافاني سيترون ايتترا. فريمون يعطوا واحد الريحه ما شاء الله في الدار. خليكم مع لا فيديو وبقاو حتى التالي باسكو غادي تشوفوا معايا لا غوسيت تاع الخبز اللي يجي فريمون روعه البنات وسائل. هنا درت 200 غرام تاع لا سمون يكون فريمون اكسترا فين يرطب كاع. وهنا درت مغرف صغيره تاع ملح ومغرف صغيره تاع سكر. دونك هنا غادي نزيد على هاد لا سمون. هنا غادي نزيد، انا درت لا لوفور فريش 20 غرام. انتي ديري لا درتي تاع لا لوفور سيش ديري قيس مغرف كبيره. فوالا دوك هنا غادي نزيد على هاد
ميلونج غادي نزيد عليه 400 مليلتر 400 مليلتر تاع الماء يكون دافي فوالا تياد. غادي نزيد عليه بسم الله. وهنا درك غادي جو في ميكسي لو تو pendant 30 minutes pardon pendant 3 minutes. انتي تميكسي كيما هكا بالميكسير ولا بالبلندر كيف كيف فوالا. المهم واحد 3 دقائق وانتي تميكسي فيه بيان. هنا درك بعد ما ميكسيته بيان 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 واحد لكم 3 دقائق تحسوه يولي رطب كي توشو ما يبقاش هذاك لا سمون. هنا غادي نديره في هكا في ريسيبيون بروفون يكون غامق. الوغ هنا اش غادي نزيد 2 مغارف كبار تاع الزيت، زيت عادي. غادي درك نبدا نخلط بيديا. وهنا عندي 400 غرام تاع لا فارين 400 غرام دو فارين. هنا غادي ميلونجي هكا بيدي، ندخل داك الزيت نزيد لا فارين فوالا. فوالا غادي درك غير نلمو ما غاديش نعجن باسكو ما تنعجنش. غادي تكون لا بات اللي تحصلوا عليها لا كونسيستونس تاعها تكون هكا جونغ شويه طالقه روحها، بصح خلوها كيما هكا ما تزيدوهاش لا فارين باش تعطيكم نتيجه شابه فوالا. هنا غادي ندير غير واحد شويه تاع لا فارين هكا غير باش نجمعها كوم اون بول فوالا. باش ما نخليش لا فارين في الكوتي العجينه بلوتو. فوالا هنا غادي نستعمل هاد انا غير باش نجمعها كي الكره باسكو راها تلصق كما قلت لكم بصح كيما هاك فوالا. فوالا ها هي لا بات تاعنا شوفوا تجي تلصق. انا غير جمعتها هكا دونك غادي نغطيها ونخلوها حتى كيما يقول لك دوبل دو فوليوم تضاعف الحجم تاعها. انا اون فيت غادي نحيها في الفور ديجا كنت سخنتها غير واحد كيما يقول لك على طومبيراتور امبيون باش تخمم لي في الساعه فوالا. هنا كيما كتشوفوا راه خمرت لي تري بيان راه ما شاء الله. الوغ هنا جو في لا ديغازي نخرج لها داك الهواء بسم الله. دروك هنا غنستعملوا لا سمون سميد الرطب. استعينوا هكا بلا سمون باسكو راها كولونت. هنا غادي في لا ديفيزي 8 كرات هكا ليهم قد متساويين بسم الله.
نشكلوا كويرات خبيزات تاعنا. كرز الخبزه تاعي الاولى. هنا قبل ما يخمروا نديروا لهم هكا بالخدمي ولا اون لام. هنا درك غادي نعاود نخليهم يخمروا. كيخمروا نطيبوهم على 220 درجه، وقبل ما كي ندخلوهم نعاودوا نرشوا عليهم بس بلا سمون ونطيبوهم واحد 15 دقيقه هكا. هنا كي تخرجوهم جوست من الفوق يكونوا حامين، غطوهم بان طورشون باش شويه يطروا. هي اون فيت كيما يقول لك يجو فريمون هاد لو بان يجي مويلو، يجي هشيش وخفيف، يجو روعه هاد لي بان فريمون. ما نقولكمش كيفاش يجو. هنا سمحوا لي كنت البنت فريمون ما خلتنيش نفيلمي ترونكيل، سينو بغيتكم تسمعوا ديك القرمشه من الفوق ويجو شابين بزاف. نتمنى اختي تجربيها، وان شاء الله كان الفيديو خفيف عليكم ويكون عجبكم. ما تنسيش تدعموني بالاشتراك، وما تنسوش الاعجاب بالفيديو، كثروا لي من لايك البنات. نلتقوا ان شاء الله مره اخرى. تهلاو في رواحكم. السلام عليكم.